عليك أيها الصديق. السلام عليك يا أبا عائشة. السلام عليك يا أول من أسلم وآمن بالحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا أبا بكر يا خليفة الإسلام يا السلام عليك يا عمر بن الخطاب. السلام عليك يا عمر يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا أمير المؤمنين يا خليفة رسول الله العالم رضي الله عنه. ألحقنا بالجنة إن شاء الله مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا أبا بكر. السلام عليك يا عمر. نلتقي في الجنة إن شاء الله. मस्जिद हमाम ऊपर की मस्जिद हमाम नहीं है, ये नाम याद रखना। यहाँ पे आज के मेन गेट है।